نقلت لكم ربما بالأمس أو الليلة التي قبلها الحادثة التي استشهدت بها أن الطاغية الثاني لعنه الله داس على كتاب رسول الله صلى الله عليه وآله. وها أنا ذا آتيكم بمصدر ذلك والنص حتى تعرفون خسة هذا الإنسان وكيف كان يتعامل مع مقام النبوة. اقرأوا في تاريخ المدينة لابن شبة، هذا أحد كبار أعلام أهل الخلاف، في الجزء الأول الصفحة 316 قصة إسلام بني النمير، كيف أنه بنو النمير جاء وفدهم إلى رسول الله صلى الله عليه وآله، ورسول الله كتب لهم كتابا أمر فيه أحدهم وهو شريح بن الحارث النميري، جعله ماذا؟ أميرا عليهم أو واليا عليهم. تقول الرواية في قصة إسلام بني نمير، رواية طويلة نقتطع منها هذا، أن رسول الله صلى الله عليه وآله قال: أبى الله لبني نمير إلا خيرا، أبى الله لبني نمير إلا خيرا، لأنهم أسلموا. ثم دعا شريحا، شريحا هذا هو من؟ شريح بن الحارث النميري. ثم دعا شريحا واستعمله على قومه، أي جعله عامله على قومه، نائبا عنه على قومه، وأمره أن يصدقهم ويزكيهم ويعمل فيهم بكتاب الله وسنة نبيهم صلى الله عليه وآله، وكتب له كتابا بذلك وختمه بختمه الشريف. راحت الأيام، اجت الأيام، وإذا بعمر بن الخطاب يصير ماذا؟ حاكما. فيأتي هذا الذي استعمله رسول الله بكتاب رسول الله حتى يراوي لعمر، باعتبار هذا صار خليفة النبي فيحترمني، يحترمني ويمضي على ما مضى عليه النبي صلى الله عليه وآله في استعمالي. النبي هكذا قرر. شوف خسة عمر. تقول الرواية: ولم يزل شريح عامل رسول الله صلى الله عليه وآله على قومه، فلما قام عمر، هو يقول رضي الله عنه، أتاه بكتاب رسول الله صلى الله عليه وآله، شريح أتى بكتاب رسول الله إلى عمر، فأخذه فوضعه تحت قدمه وقال: لا، ما هو إلا ملك انصرف، راح محمد قد مات وماتت معه مرحلته وملكه، راح وتحت قدمي أدوسه، أكو عليه ختم مكتوب عليه محمد رسول الله، أدوسه، أدوسه برجلي. مو مهم؟ وقلت لكم بالأمس الآن إذا يأتينا شيء منسوب لرسول الله صلى الله عليه وآله، أي شيء ولو شعرة، شو نسوي بها؟ نجعلها فوق رؤوسنا، نقبلها ليلا ونهارا. شيء منسوب لرسول الله يحمل بركته، فكيف بكتاب مكتوب من قبله وختمه الشريف عليه؟ قد يقول قائل: عمر أراد أن يبين أنه له الحق، يعني القائل البكري، أنه له الحق أنه يعزل بعضا من الولاة الذين عينهم رسول الله وينصب آخرين، حقه، على فرض حقه، ليش يدوس على الكتاب؟ شنو يقصد؟ شنو هالحقد هذا؟ إذا لم يكن هذا حقدا على رسول الله صلى الله عليه وآله، فماذا يكون الحقد؟ يعني كان يكفيه أن يقول له: لا يا أخي، يرجع الكتاب إليه ويقول له: لا، هذا مثلا كان مقيد بزمان حياة النبي صلى الله عليه وآله، الآن لنا نحن أنه نؤسس لحكومة جديدة ونغير الولاة، فأنا أعزلك وأخلي واحد آخر، أستعمل على قومك شخصا آخر. بس لما يتعمد أن يأخذ هذا الكتاب ويدوسه برجله، إذن يقصد شيء آخر،
يقصد أن يفرغ الحقد الذي في صدره على رسول الله صلى الله عليه وآله بهذا الأسلوب. ما مضطر أنه يدوس على الكتاب، هذه إهانة هذه. ولا شك كتاب رسول الله صحيح يبدأ بماذا؟ كتاب رسول الله، أسألكم بالله أنتم جميعا، يبدأ بماذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شلون يدوس على الاسم المقدس لفظ الجلالة؟ فيه اسم النبي صلى الله عليه وآله: من محمد رسول الله إلى بني النمير استعملت عليكم شريح بن الحارث النميري. مو هالشكل؟ شلون يدوس على الاسم المقدس لرسول الله صلى الله عليه وآله؟ ولا شك في الكتاب من الأسماء المقدسة ومن الآيات مثلا، أصلا هو حديث النبي، حتى لو ما بأي آية هو حديث النبي مقدس. كان المحدثون حينما يحدثون بحديث النبي، حتى المحدثين البكريين، يتوضؤون، يتطيبون، يتبخرون، ويجلسون ثم يحدثون، يقولون قال رسول الله صلى الله عليه وآله هكذا، إجلالا لحديث رسول الله صلى الله عليه وآله. فكيف بكتاب مكتوب من قبله وعليه خاتمه؟ إذا لم يكن هذا هو النفاق، فأي شيء هو النفاق؟ المنافق شنو علاماته غير أنه تجد أنه بالفعل يكره النبي صلى الله عليه وآله وهكذا يهينه؟ إذا لم يكن هذا هو الكفر، فأي شيء الكفر؟ عجبا لأمة تحترم مثل هذا الرجل وتصر على أنه ماذا؟ عادل، وتصر على أنه مؤمن، وتصر على أنه مبشر بالجنة. تضحكون الأمم عليكم؟ الرجل الذي يدوس على كتاب نبيكم ولا يحترمه بهذه الطريقة، تريدون من الأمم أن يصدقوا أنه كان من أصدق المصدقين بنبيكم والمخلصين له صلى الله عليه وآله؟ على أي حال، ما هو إلا ملك انصرف، ذهب راح. ولذلك بالفعل تجد أنهم كانوا يتمردون على أوامر رسول الله ونواهي رسول الله صلى الله عليه وآله، ولا يقيمون وزنا لمثل هذه الأوامر والنواهي. يعني لهم أن يتلاعبوا بالأحكام وبالشريعة وبالتصرفات المختلفة كما يشاءون. رسول الله أعطى فدك مثلا للزهراء عليه الصلاة والسلام، يجي أبو بكر يرتئي رأيا يقول لا أنا أشيلها من الزهراء، كيف؟ رسول الله يعين شريح بن الحارث النميري، يجي عمر يقول أنا لا غيره. رسول الله يحل المتعتين، متعة الحج ومتعة النساء إلى الأبد، يجي عمر ويغيرها، كيف؟ حر. رسول الله صلى الله عليه وآله يقول لا فضل لعربي على أعجمي إلا بالتقوى، ما الشكل؟ والمسلمون سواسية كأسنان المشط، ما الشكل؟ الأحكام عليهم ماذا؟ متساوية. يجي عمر يغير يفصل يقول لا، العربي ينكح في العجم والعجمي لا ينكح في العرب. حكم هذا، إذا عجمي ما يصير يتزوج عربية، أما عربي يقدر يتزوج أعجمية. أحكام، يتلاعب بالأحكام كما يشاء. كيف؟ يجي هم عثمان من بعده، أمثلة كثيرة كما تعلمون. رسول الله صلى الله عليه وآله يصدر حكم على واحد اسمه الحكم بن أبي العاص لعنه الله، يقول هذا مطرود، هذا ما يدخل مدينتي. زين، يجي عثمان يدخله، ماكو مشكلة، يؤوي إليه طريد رسول الله صلى الله عليه وآله اللي من نسل منه مروان بن الحكم. وشوف هؤلاء ماذا صنعوا بالفعل في مدينة رسول الله صلى الله عليه وآله. وهو هم أكلها عثمان، هو هم قتل بسبب إيوائه لهذا، وجعله وزيره الأول، رئيس وزراء كان مروان بن الحكم، رئيس الوزراء عندك. فيتلاعبون كما يشاءون. ولما يأتي شخص يعترض على عمر يقول له أنت تحكم الآن بحكم مخالف لحكم رسول الله،
بكل بساطة يقول يعني شنو بيها، أنا زميل محمد صلى الله عليه وسلم، احنا كنا الزملاء اثنين بالدراسة، ماكو فرق بيني وبينه، أنا أقدر أصحح كثير من الأشياء اللي هو تصرف بها.